نجيب الخطاب الله يرحمه كان اعلامي تونسي، اول انسان معناتها عمل البث المباشر في تونس، معناتها اول انسان معناتها ومعروف بالحرفيه نتاعو. انسان عنده لحظه الصدق، قد مش حد روحه باش يقول، ثم لحظه في حياته تخرج وحدها حتى صامت. نسهروا كان عليه هو خاصة نهار السبت، يعني التلفزة بليه هو يعني نقولوا نحن ماتت جملة جملة. ثم برشا اللي يجبد كلمة نجيب الخطاب يبكي عليه بالدموع. أنا واحد من الناس نبكي عليه. نجيب الخطاب 78 ما يتعوضش. في التعليق إنسان معلق ملم بالرياضة، عنده نكهة في التعليق، يوصل المعلومة بالكدا في كل شيء، يحلل لك على الكورة كيفاش تمشي وتجي. كما عميد هرب وحده وراها تميم مد الكرة. عميد بايع ضيف كان سانسير كيما يقولوا، هو ما كانش يعمل شو اللي موجود تويكا. نعرفه راجل باهي وطيب وكان مذيع في تونس. والله ما نعرفوش، نسمع بيه، نعرفه راجل طيب ومناضل. نسمع ديما يبدو يحكوا الناس وكذا، قتلوه نجيب الخطاب قبل في عهد بن علي وكذا. ماناش حتى قلت نحس بيه خدام جدي، يخدم بجد بالعرق، ما عندوش التكركير والتريبيل. فهمت، انسان طيب انسان باهي، مرينا منه شيء، يجيب لنا في برامج باهيين ويجيب على التراث، يحكينا على التراث ويدور ديما مثلا في الجنوب ويدور في الشمال ويجيب لنا حاجات يورينا حاجات باهيه ممتازه. علاش لا؟ كان يجدد معناها، كان هو ما كانش التنشيط بالطريقه هذيك، كان ديما البرامج تكون مسجله، هو عمل مباشر وكان ديما معناها يعتبر مجدد. الحاج اللي موجود تو في بعض القنوات بدل الفلسه وبليجي، خاطر ثم لغه شارع وصلت في بعض الحصص، لغه شارع تحس، فهمتني؟ هو ما ثماش. جاتني امراه قالت لي سمعت، قلت لها شنو؟ قالت لي راه عبد المجيد الخطاب توفى. الناس كلها اخذت صدمه كبيره عليه، خاطر عدالهم نهار لاحد، ما ثماش نهارين ولا بعد لاحد، نهارين ثلاثه هيك توفى. الناس كلها قاعده مصدومه به. رواد الإنتاج والتنشيط الإبداعي والتلفزي الزميل العزيز نجيب الخطاب، الذي وافاه الأجل المحتوم فجر اليوم إثر نوبة قلبية. دعانا الإعلامي نجيب الخطيب لكي نكون في تونس الصيف القادم، ولكن لم يمهله القدر لكي يكون معنا. وكم هي غريبة الحياة، أن يصول ويجول إعلامي كبير تنقل صوره وصوته وسائل الإعلام الأرضية والفضائية، وبينما ينظر إليه الملايين كأنه نجم يحلق في الفضاء، عندما تهاجمه السكتة القلبية. الله يرحمه نجيب كان نزيه وكان جريء وكان محلاه، الله يرحمه شرع، وما نتصورش كان يجي إنسان آخر كيف نجيب وكهو. خاصة عندك الكلمة طيبة، ما رضاء الله إلا برضاء الوالدين. ما رضاء الله إلا برضاء الوالدين. ليلى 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 عندكمش في الحي متاعكم مرأة أنا محتاجة قراء؟ أي عنا. تعرفها مليح؟ أي. تعرف شو اسمها؟ أي. للمرأة الفقيرة اللي قلت عليها في الحي متاعك ولزوجها، زوز يمشيوا للعمرة. أي. وبوك وأمك زادة يمشيوا للعمرة. ومبروك عليكم. مرحبا يا قدور. مرحبا يا قدور. باهي هاكم. روعة. صادق. قل لي شوية قداش توزن؟ استنى دقيقة قداش توزن؟ 34 محرز. والله يمكن 10 كيلو ما ثم. لا
تحية لعبد القادر دخيل. الخطاب عرف منين يدخل، عرف يعني يخمم نجيب ديما حتى الليل ما يرقدوش، يبدا يخمم قداش باش يعمل، وين باش يمشي، يعدي الكوره، يعدي الاذاعه، صباح الخير. اللي نجم نقولوا على نجيب الله يرحمه اللي هو بلغه الفرنسيس، معناها باللغه الفرنسويه كان اون بيت دو ترافاي، معناها إليتي بيرفكسيونيست، كان ناهي بكل شيء في خدمته الإذاعية أو التلفزية. الحاجات اللي تميز المرحوم نجيب خطاب أنه حريص على خدمته، يعني تلقاه يدور في الكواليس وتحضير ليميسيون قبل مدة بروفة تقعد تحكي معاه، يعني قبل صدقني أنا وكل فنانين يعني باش تكون ضيف معاه مش نهارتها تجي البلاتو باش تحكي، لا قبل بجمعة وتجي وتحضر وش باش تغني وش ما تغنيش وفن الموضوع باش نحكيه، وحريص على الكبيره والصغيره ومع ليكيب نتاعو، وكان ما شاء الله حركيه كبيره في البلاتو ولا غير في البلاتو، ويوصي هذا مني يوصي هذا مني، يعني وقفه كبيره. نجيب كي تغزر له يخوف خدام، يخوفك ما تجيبش تتكلم معاه على خدمته بكل وعام برشا ناس، عام برشا زملاء، نتذكر كيما توا عام برشا زملاء اللي كانوا يخدموا في الليكيب نتاعو اشتراهم خذا ديار وعانى من نجيب الخطاب. مش خدمة محرصنا خدمة نخدم نجيب الخطاب من كثر ما ولا موعد تلفزي رسمي في المخيلة نتاع المواطن التونسي، معناتها ولا حاط ايده على الاعلام الكل، ولا مسيطر سيطره كليه ما عندكش فكره. هيك صار ما شفتوا حتى حد. علاش؟ خاطر اول حاجه ساعه خدام ماكينه تاع خدمه يخدم ويسمع، وعندك غنايه باهيه يباك قدام الدار يرقد لك، يعمل مخده وجرايه ويرقد لك حتى ياخذ الغنايه هذيك. فهمت؟ نجيب الخطاب برشا ناس كانت تخاف منه، كان عنده ضحكه، تعرف شو معناها ضحكه؟ الضحكه الممتازه، ما تنجمش تكلموا، علاش باش تكلموا على خدمه ما تعرفهاش انت الخدمه، كيفاش باش تضحك؟ نتذكر زيد وقت اللي يبدا ما يخدمش ويقعد معايا في الدار، باش يلعب معايا، نبدا نسال فيه على الحصص نتاعو، باش مرات ما يحبش يقول لي، يحب الفقرات نتاعو تقعد سر حتى على بنته. طبعا قد ما خرجوا فيه اشاعات، قد ما حكيوا عليه، قد ما يقولوا في الجرايد بداوا يقولوا عليه خايب ويلوموا عليه انه مثلا يركز ياسر على الفن الشرقي اكثر من التونسي في العوامل الاخرى. هذاك كله هو باقي كمل خدم. الصعوبات اللي عند نجيب كانت صعوبات كبيره، كان نجيب من نهار الاثنين نهار الجمعه عبد اخر، ما كان ما ياكلش، الماكله ما ياكلهاش، كانت كيف برشا دخان. انا يظهر لي اللي قتلته هو الدخان، اللي قتله هو الدخان والتعب، يعني امشي، يعني كنت صاحب نجيب خطاب حتى في الليل يروح من البيرو نتاعو الساعتين تاع الليل ويصبح 7 نتاع الصباح. المهندس المنسق في برنامج لو سمحتم الزميل عبد الجليل الكعبي باش تولى تقديم هذا الاستوديو للساده النظاره، لانه حقيقه هذا الاستوديو يخدم الان فوق طاقته، وعلى كل حال ناخذ الامور بصفه علميه. كان يلم الشمل نجيب، لانه بعد ما توفى الحصه كان الناس يسهرهم ويتعشاو وترجع الواحد، ونجيب كانت الحاجه فيه باهي بعد ما توفى الحصه نهار السبت نهار الاحد يلم الليكيب تكنيك ويتفرجوا فيها في داره في المنزل 6، يتفرجوا في الحصه نشوف ديفوات، شوف شنو اللي عمل شنو ما عملش، ويبدا يحضر في الحصه اللي بعدها. نجيب صاحب جو، ديما الضحك وتفدليك، نعملوا ريبيتيسيون وديما لافاي نتاع الديريكت بعد ما نفر ريبيتيسيون ديما فما عشاء، ولما كل تقنيين والمغنيين والناس الكل وتقع لافون بروميير نتاع البث المباشر. ما كنتش نحقق ربع ما حققته كما كنتش ناس أنا اقتنعوا بشخص ونجيب خطاب، حبوا يجربوا معاه، ونقصد هنا المهندسين التقنيين. وكان محلاه زاد مع التكنيك التكنيسيان بليتو بتاعو، كان فما الثرافه والضحك، ويعني لامبيونس اللي يخدموا مع نجيب خطاب كل
كانوا مفرهدين، يعني كان نقولوا مفرهدين يخدموا بحب. نجيب خطاب كان يؤمن بالاختصاص، 2 يؤمن بالكيب، عمل ايكيب، وكانوا كل اصحابه والكلهم يحبوه. يعني في بيت الامر احنا نعيش وراه بالناس، احنا قدمنا برامج للناس، والناس اللي وقفت معايا وما زلت تقف معايا، والناس اللي اقتنعت بيا، والناس اللي ربما ما حبتنيش باش ولات تحبني، واللي كانت تحبني ما عادش تحبني. نتصور لو كان قعد حي نجيب الخطاب راهو بدل اللوك وبدل برشا حاجات، خاطر راجل ذكي وفتين ياسر على باش. التجديد اللي صار الحصص نتاعو تقريبا كل تشبه على بعضها في النمط، خاطر هي منوعه ترفيهيه، اما كي تجي تتبع الحصه تختلف عن الاخرى، ثم افكار ثم كذا. ونجيب كان وراه ظهور عديد الابداعات نتاع الزملاء، سواء كانوا صحفيين او منتجين او منشطين. معناها نجيب تلفزه في التلفزه، نجيب تلفزه في التلفزه، مش انا عالم عربي. معناها ما نحبش ندخل في الكلام الهمل، نجيب قد المنوعه العربيه بامكانيه الضحك، نجيب صناع المنوعه العربيه المباشره. القضيه مش قضيه ابهار، ان شاء الله مش من الابهار. المنوعه اليوم تعتمد الابهار. شوفوا المحطات الاجنبيه خاصه جيلانو في الان بي سي، هذا اللي شعرابي هذاك اللي نشط يوميا تونايت في الان بي سي. شوف الحصص نتاع بيتر باردو، شوف الحصص نتاع ميشيل دوكير، شوف التجارب الصحيحه الموجوده في التلفزيون. نجيب الخطاب منشط بالحق رقم 1 في العالم العربي. هذا الشهاده مش مني انا بركه، من كامل الفنانين، من ماجد الرومي، من ميادة حناوي، من كاظم الساهر، من الله يرحمه برشا فنانين نسيت الاسماء نتاعهم، صباح فخري، دريد لحام. دريد مرحبا بك. لا خليك جالس، انا باش نقعد بحذاك دريد. لا معناها حتى الطول ما تخافش مني يعني. معنا وقفت فرصه بالنسبه لي، لانه دائما اللي بيحكوا معي بيكونوا هيك. في مره قدموني واحد يبدو كان يعني قدمني بحفله، بس المذيع يبدو كان بفريق الليكرز الامريكي، طوله حوالي 210، فقال والان نقدم لكم الفنان الكبير دريد لحام، وعمل ايده هيك طلع تحت ايده انا كمان. شوفوا الزين، شوفوا العين، شوفوا الجد والخدين، شوفوا النبضة بالتبديل، الله يحرسنا من عين. ما ننكرش يعني أنا كمحمد جبالي في بداياتي وقدم لي الإضافة وساعدني، يعني كي تتعدى مع نجيب الخطاب وأنا في بداياتي يعني كانت فم الإضافة. الفنانين كان كي يطلبها المرحوم نجيب الخطاب كانوا في فرحه كبيره، في فرحه وفي سعاده، معناها كي يطلبهم نجيب الخطاب وباش يعيط لهم. وكل فنان مر على نجيب الخطاب واصبح نجم في تونس وفي العالم العربي. كل فنان كل رياضي عيطوا نجيب الخطاب كان نجم. كان حقيقه معناتها عبقري في التنشيط، عبقري في خلق الحدث خاصه. كان اي اغنيه معناها مهما كانت يحط عليها يده انتهى الموضوع. اذا كان طباها نجيب الخطاب تاخذ سكسي كبير. احكي عليها يا بابا، احكي عليها، احكي عليها الدنيا كل اللي فيها. انا كنت صغيره برشا وقت اللي 12 و11 سنه وكل وقت اللي تعرفت عليه. اما ميزته بالنسبه للفن التونسي انه كان يمن بالفن التونسي، كان يمن انه من واجبه انه يشجع الاصوات الصاعده. وانا عندي طرائف كثيره مع المرحوم نجيب الخطاب. نتفكر كان هو بنفسه يبحث اذا كان الفنان عنده جديد، عنده انتاج، تلقاه تسجل انت في استوديو تلقاه هو يجي يتفرج، عندك حفله يجي هو ولو ما استدعيتوش يجي يحضر. يعني كان فما مثابره وفما ايمان ببعض الاشخاص. نرجع بالتاريخ 12 سنه لكن بصيغه ما بعد 12 سنه. احكي عليها يا بابا، احكي عليها، احكي عليها الدنيا كل اللي فيها. احكي عليها يا بابا، احكي
عليها الدنيا وكل اللي فيها. واذا كان يقول لك راني باش نخدمك، اذا كان يقول لك الكلمه ذي راهو يخدمك قلبه برب بدون حتى مقابل. قلت انه موكش نجم، يعني النجوم اللي تجيبهم ببرنامج لو سمحتم السهريه الدنيا تغني يساهموا في نجاح نجيب الخطاب، او نجيب الخطاب يساهم في نجاح. شوف انا اذا نصيت واحد ما عندي حتى نزيع عليه، خاطر واجبي. انا الدوله حطتني وعطيني امكانيات ويصرفوا عليا باش نعاون الناس، باش نحل ابواب قدام الناس. بالنسبه لي انا نجيب الخطاب ما صدقت اللي كونه مات الا وقت اللي بدينا بالنسبه للفنان التونسي يغيب اعلاميا، وبدينا نحسوا بقيمه نجيب الخطاب. وقتها حسينا بالحق نجيب موت نجيب الخطاب. هذا اللون عليك يجنن يشبه لون عيونك، نظرات العالم ما تطمن احذر ليحسدونك. هذا اللون عليك يجنن يشبه لون عيونك، نظرات العالم ما تطمن احذر ليحسدونك. تسلم هالطول وهالنظرة وهالجسم المتناسق، أكثرهم معجب بالمرة وبيني وبينهم فارق. قبل نجيب الخطاب يجري وراه الفنانين العرب، توا هما يجري وراه الفنانين العرب. علاش هذا؟ خاطر عز نفسك تسيبها، عز نفسك تسيبها. نجيب الخطاب كان عزيز ياسر، معناتها وكان عنده أنفة وعنده خشم، معناتها حاجة من وراء العقل، كان ما يكبر في عينه حتى حد. كي يهبط مطار بيروت يبداو يجروا بجرته. عليه خاطر كان يصنع الحدث. فهمت؟ هو يعرف بالمطرب هذاك. دونك المطرب يبدا يجري بجرته، وقتاش معناها باش يعرف به؟ راغب علامه ما كان يعرفه حد، نجيب الخطاب عرفني، مياد الحناوي، عزيزه جلال، لا اله الا الله محمد رسول الله، هاني شاكر، جاب زاد نور الشريف ومرته بوسي، يجيب في الممثلين من مصر ومن سوريا. كان وقت اللي يعمل سهرة فيها انفيتي دونور عربي، يكون في نفس الوقت فما ضيف شرف تونسي، يعني يحاول انه يقرب الفنانين توانسة وعرب خاصة من تجارب بعضهم، التجارب اللي قريبة، كما مثلا في سهرة الفنانة الكبيرة ماجدة الرومي. وقتها هي الحقيقة طلبت أنه نكون موجودة، وفعلا كنت موجودة في السهرة. يسمعني حين يراقصني كلمات ليست كالكلمات، يسمعني حين يراقصني كلمات ليست كالكلمات، يأخذني من تحت ذراعي يزرعني في أحدى الغيمات. كان عنده هاجس، تحسوا انه بالنسبة لي عنده هاجس انه ينجح الأغنية التونسية، يروجها. حتى وقت اللي كان يسافر نجيب الخطاب للعالم العربي في حقيبته كان ديما فما أغاني تونسية، كان فما ديما أصوات اللي هو يمن بهم. كلمتك بضلة يا محمل هدية، يا ريت ما شفتك وجابك عليا، وسلمتك بضلة يا محمل هدية، يا ريت ما شفتك وجابك عليا. كلمني نجيب الخطاب في التليفون، قال لي مقدادي جا عندنا سهريه وكذا في الاوتيل الفلاني. قلت بالله يفك عليا، انا تعب ونحب نرقد وكذا. قال لي لا لا يجي راهو باش نعرفك فنان لبناني اسمه جورج وسوف. قلت ما نعرفوش هذا شكون. قلت تفكرتك اللي صوته انثى هكا شويه، صوته سوبرانو عالي وكذا. قال لي هذاك هو وقت يغني في المطاعم وكذا. هاي قلت انا جيت صارت معهم، تعرفت على جورج وسوف، وكانت مناسبه باش اقترحت عليه اغنيه تقول لي ولا تخبيش اللي هي من كلمتي والحاني.
وعجبته الاغنيه برشا، وسجلناها وقتها معناتها بصفه حصريه مع المنوع نتاع نجيب الخطاب، وخذت سكسي كبير ياسر في تونس وفي العالم العربي. وهذا معناها جراس لنجيب الخطاب. العاجربي محمد العاجربي قدمه ماسكين بدل طارق العاجربي تمشي الكبير يكذب وكنتوا على العارضة. بالنسبة للأشياء الحماس اللي قاعد يعمل فيه هو نجيب الخطاب لا يضاهي أي حاجة، خاطر هو فك التعاليق نتاعو، فك الاجتهاد نتاع الصوت نتاعو، نتاع الحنجرة نتاعو صعبة شوي، بس تو موجودة في بعض الصحفيين لنا وبعض علاش هو يزيد يغرمك بك الاشياء هذيك، بك التشجيع وبك تولي انت تلوح روحك من غير ما تشعر. اصله الناس كل تعرفوا اللي هو ولد الترجي الرياضي، لكن ما يبينش بصفته هو باش يخلي الناس ما يبداش محايد، تبدا الناس كل تحبه على خاطر هو كونه ديما مع المنتخب. قدمه ماسكين بدل طارق العاجربي لا الكعبي يخدم الكعبي وهدف والتعادل كما قلت لكم في نهاية الشوط الأول بدون محاولة تبرير ساحة الفريق القومي التونسي. الوالده نتاعو الله يرحمها الحاجه مبروكه، نذكرها من حاجات. هو نجيب ساعه كان كل صباح يمشي يطلع عليه، وزاد وبصراحه الحاجه نذكر وقت عملنا معرض نتاع نجيب الخطاب ونبي محمد، دخلت المعرض اللي عملته انا عينيها مغمضه، دخلت عينيها مغمضه خرجت عينيها مغمضه. يا بنتي تفرج بتصور ولدك ليه؟ والله العظيم هذا انا ننساها وهو نهار جمعه اليوم. في ذكرى في كل افريل غلقنا 10 سنين من 2008 وحتى واحد ما نجم يتكلم على نجيب الخطاب، لا في الوطنيه لا في تونس 7 لا في تونس 21، ولا عطاو تعليمات سكر اما الطوره، عرفت شنو اما الطوره ولا فوره يا تعطيه. وصلنا فما حاجه اخرى زاده ما يحبوش يعطيو يردوه، خاطر في ليبوك هذاك فما واحد برك اللي الناس الكل لازم تقدس له، دونك نجيب الخطاب ما يلزمش البوبولاريتي نتاعو تفوت السيد هذاك. الناس حبتك، الناس ربي يحبك في حول موهبه من عند الله، راهي ما تشراش بالفلوس الحب هذايا، راهي ماهيش ماده. قبل في عهد نجيب خطاب يقول لك الماده لا تصنع السعاده. شوف لازم تقبل كل شيء، الدعوه نتاع الوالدين الحلوه برشا يعطيك القبول ومحبه الرسول، هذيك اهم ما يصير. انا ديما نقول لهم لست لا بألان دولان ولا بول نيومان ولا جيمس دين، انا نجيب خطاب، انا تونس في شكلي، في 4 شهرات مشروع مازال متبقيه عندي، ثم روح التلفزه روح. اوكي خذها راحته كانوا في وسط الدار، فاهم؟ هز الكرسي يعطيك صح يا رجال. لا معناها خلينا نضرب الامور واضحه. قداش شهور تو؟ شهور 35 يعني عندك مدة دي هكا؟ لا عندك مدة دي فين هكا؟ يا خويا نقعد، هاو الخير والبركة، هاو خويا، هاو الخير من البروتين، يا زاد نقعد حتى على الخير. يعني يا هو بتاع الدعاية اللي دار فيها. احفر هنا. يا سيدي نقعد ولا مش لازم. خاصة اسمع، هو الساس الارض من ولدهم من يجيب من التراب، من التراب ونرجعوا للتراب. هي
أمرنا من تو الملا تحت الأسمياء الاسماء والورد محالي للصال علي تميل تمسح لي في دمعة عين وما باش نخص تحية رقيقة لبنتي أحلام لأنها مغرومة برشا بالتلفزة وإن شاء الله تبقى مغرومة من بعيد لبعيد. كل ما يسمع عبيد اسم نجيب الخطاب يرحموا عليه، وانا نتصور المحبه نتاع العبيد وكالرحمه هذيك كالترحيمه الصغيره اللي يقولوها هذيك تعوض كل شيء. قول ما نجحتش مثلا مشي معاك ماكسيموم انه نجيب خطاب في حياته التلفزيون ما نجحش، لكن خدمت تعبت ضحيت عطيت شبابي، لكن خدمت تعبت ضحيت عطيت شبابي.